السلام عليكم. توقيت مباراة المغرب وإيطاليا اليوم في نصف نهائي دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط وهران 2022 والقنوات الناقلة لهذه المباراة. تأهل المغرب إلى نصف نهائي دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط بعد احتلاله المركز الثاني في ترتيب المجموعة الأولى بدور المجموعات، وتأهلت إيطاليا إلى نصف النهائي بعد احتلالها المركز الأول في ترتيب المجموعة الثانية بدور المجموعات. ويستضيف ملعب سيقا الجديد لقاء المغرب وإيطاليا في نصف نهائي دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط اليوم السبت 2 يوليوز 2022 في حدود الساعة 8 مساء بتوقيت المغرب وتونس والجزائر، 9 مساء بتوقيت مصر، 10 مساء بتوقيت السعودية إن شاء الله. وسيتم نقل هذه المباراة على قناة الرياضية المغربية بتعليق عادل المسعودي.